السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحاولوا دابا نشوفوا التيوريم دو تيفنا. هاد ليكزيرسيس خرجوا بالضبط. غنشوفوا اترافير هاد ليكزيرسيس تيوريم سوبربوزيسيون و تيفنا comment se comporter via un générateur de courant et un générateur de tension. les lois de Kirchhoff les lois de Maille lois ديالنا. دونك هذا اكزيرسيس شامل هذا في الكورون كونتينيو. حنا بيان سور خدامين دابا فاش في الدي سي اللي كيتسمى الكورون كونتينيو. الوغ هاد ليكزيرسيس هذا il nous demande عطينا هاد l'exercice la résistance R1, R2, R3, etc. où il nous demande bien sûr de calculer le courant IR. Le courant IR ou qui est la branche AB. Ça fait avec R1 égale à R2 égale à R3 égale à R4 égale à R égale à 10 kΩ où le courant I délivré par le générateur de courant I égale à 1 mA ou bien sûr le courant IR. En utilisant le théorème de Thévenin. Alors je vous mets أول حاجة غادي ملي كنقولوا التيوريم دو تيفنا كاينين دوز ايتاب. ليتاب الاولى ميم على تيفنا ديجا. تيفنا هو ان هاد لو مونتاج هذا غيولي ايكيفالون عندي انا ان جينيراتور اللي غنسميه جينيراتور دو تيفنا ياك. بيان سور شوف غادي اونسيري مع واحد لا ريزيستونس كتسمى ار تيفنا. فوالا هنا بلوس هنا موان. و بيان سور جو غارد هاد البرونش ديالي ا بي في داك لانكونو اللي كنقلب عليه ان لانكونو ديالي هو اي ار. دونك هاد ا بي هاد البرونش ا بي خصها تبقى. دونك هادي ا وهادي بي وهنا جو غارد لا ريزيستونس ار وهذا هو اي ار. تفهم. دونك التيوريم تيفنا كيقول لك كيلكو سوا لو مونتاج اللي عندك راه ممكن نردوه ايكيفالون ان جينيراتور اللي سميتو او تيفنا enserré مع une résistance اللي كتسمى ار تيفنا en gardant la branche AB où il y a l'inconnu qu'on cherche. صافي. بمعنى اخر خافنا جوج حوايج هنا وهو كيفاش تلقى او تيفنا تحسبها وكيفاش تلقى ار تيفنا. الا قدرتي تحسب او تيفنا وقدرتي تحسب ار تيفنا صافي راه ليكزيرسيس خرج. صافي. الو دابا نخرجوا اي ار من هنا. دابا اون فا سيبوزي كو او تيفنا عارفين كيفاش نحسبوها و ار تيفنا حتى عارفين كيفاش نحسبوها. بغينا دابا نلقاو اي ار سي سامبل. الوغ في هاد لو كا شنو اي ار في هاد الحاله؟ غندير بيان سور لوا د مايل. نورمالمون شنو الطونسيون اللي كاين هنايا؟ ناخذ هاد الكولور. شنو الطونسيون اللي كاين هنايا؟ هاد الطونسيون غنسميه انا مثلا يو ار. ناخذ دابا لوا د مايل. بيان سور راه كاين اللي غيخرج ديريكتومون هادي. دونك هي شنو هي يو ار ياك. هاد لو كورون اي ار هو اللي جاي عاوتاني هنايا ياك. هذا هو اي ار. اي ار بي علاش؟ حيت نورمالمون تشوف معايا عندك لا ميم عندك هنا خيط واحد اللي عندك. دونك الطونسيون اللي كاينه هنايا شنو نسميها هادي حتى هي؟ هادي غنسميها مثلا غنسميها يو ار تيفنا. دونك انا بيان سور خديت بيان سور هاد لو سونس هذا. انا بيان سور خديت هاد لو سونس. خديت هاد لو سونس. دونك نكملو. غتبقى ليا هي يو تيفنا انا مشيت معاها زائد هاد لا طونسيون هادي اللي هي بلوس يو ار تيفنا موان او راه هي هادي الطونسيون. هذا هو الجينيراتور او تيفنا موان او تيفنا ايكال زيرو. الوغ دابا شنو يو ار تيفنا؟ هي ار يو ار باردون يو ار هي ار فوا اي ار بلوس شنو يو ار تيفنا؟ هي ار تيفنا فوا اي ار ايكال هاد او ار غندوزها للجهه اش ولا عندي هنا او تيفنا. دونك دابا هنا جو فاكتوريز افيك اي ار غتبقى لي ار بلوس ار تيفنا ايكال او تيفنا. دونك دابا شنو اي ار اللي كنقلبوا عليها حنا؟ هي او تيفنا ياك ديفيزي على ار بلوس ار تيفنا. دونك هذه هي الريزلت اللي كنقلبوا عليها. ولكن دابا خاصني نكون ديجا انا حاسب او تيفنا وحاسب ار تيفنا. دونك كيفاش غنحسبوا هادو؟ هذا هو التيوريم دو تيفنا اللي غادي نحاولوا نشوفوه. الوغ اول حاجه خاصنا وهو خاصنا نحسبوا او تيفنا. الوغ باش تحسب او تيفنا اون دوا ديبرونشي هاد لا برونش ا بي. متفقين؟ هو فين كاين داك لانكونو اللي كنقلب عليه انا. دونك اون دوا ديبرونشي نكتب لكم هنا لا برونش ا بي. خصني نديبرونشيها بمعنى اخر كي غيولي الشكل غيولي بحال هكا. واحد القضيه شنو او تيفنا؟ او تيفنا راه هو لو مونتاج افيد. بمعنى اخر هي يو ا بي افيد. هي يو ا بي افيد. نوريكم انا غتبان لكم اكثر. دونك يبقى عندي المونتاج
كيف ما هو. دونك هنا غير هنا عندي ار 2 وهنا عندي ار 1 هنا او هنا البلوس هنا الموان هنا عندي لو كورون اي هنا عندي لا ريزيستانس ار 4 هنا عندي لا ريزيستانس ار 3 هنا عندي البوان ا هنا عندي البوان بي. هذه هي او تي في 9. دونك شنو او تي في 9؟ او تي في 9 هي او ا بي. شوف معايا او ا بي ولكن افيد صافي مزيان. دابا او تي في 9 ملي بغيت نحسبها لقيت مشكل. اشنو هو؟ ان عندي هنا دو سورس اللي هما ديفيرون، دو سورس كونتينيو ولكن واحد دو كورون وواحد دو طونسيون. دونك الحل هنا باش نلقى او تي في 9 وهو غنستعمل سوبربوزيسيون. ما معنى سوبربوزيسيون؟ غنلقى او تي في 9 1 بلس او تي في 9 2. بمعنى اخر شنو هي او تي في 9 1؟ هاد او تي في 9 1 هي او تي في 9 ياك ملي كان لو جينيراتور دو طونسيون ايكال 0 فولت، يعني كنطفي هذا. دونك غنطفي هذا وغنلقى او تي في 9 1 وغنعاود عاوتاني العكس. هذه كتسمى سوبربوزيسيون. راه ليكزارسيس هذا راه شامل فيه جميع في لي لوا كيرشوف، في سوبربوزيسيون، في ديفيزور طونسيون، في ديفيزور كورون، فيه كلشي. هذا اكزارسيس شامل. عارفين ابخي نعطيكم اكزارسيس ديال نورتون. دونك او ايكال زيرو. شنو او تي في 9 2؟ او تي في 9 2 هي او تي في 9 ملي كان لو جينيراتور اي ياك ايكال زيرو. عارفين لو جينيراتور اي ايكال لو جينيراتور دو كورون ايكال زيرو. بمعنى اخر اشنو المعنى ديال هذا؟ شوف وهو غتجي غطفي هذا لو جينيراتور دو كورون هذا هذا غطفيه. ها هو غطفيه ياك ولا لا؟ ولكن ملي غطفيه واش هذه غتبقى سميتها او تي في 9؟ هذه غتولي سميتها او تي في 9 2 بيان سور حيد ديال او اب دابا غتولي سميتها او تي في 9 باردون او تي في 9 1. صافين. دونك شنو او تي في 9 1؟ هي ملي كان لو جينيراتور او طافي. صافين. دابا الا جيت دابا ياك ورديت هذا الجينيراتور هذا الجينيراتور غرديتو لبلاصتو ها هو ياك هذه اش غتولي سميتها؟ هذه غتولي سميتها او تي في 9. الا جيت دابا طفيت هذا حيدتو ديبرونشيت هذا الشكل ولا عندي بحال هكا الشكل، هذه غتولي سميتها غتولي سميتها او تي في 9 2. هاي او تي في 9 2 هو ملي غيكون لو كورون لو جينيراتور دو كورون ديبرونشي غيكون طافي. متفقين؟ هادي سوبربوزيسيون. بمعنى اخر شوف كتجي كطفي هذا وكتلقى او تي في 9 1 وتعاود تطفي هذا وتلقى او تي في 9 2 وتجمع او تي في 9 1 مع او تي في 9 2 باش تلقى او تي في 9 اللي كتقلب عليها انت. حيت انت لقيتي او تي في 9 حيت ضروري حنا خاصنا او تي في 9. خاصك او تي في 9 باش تحسب لو كورون اي ار وهادشي اللي طالبينه منك اصلا في الاول. صافي. يلا دابا نلقاو او تي في 9 1 ونلقاو او تي في 9 2. انا غادي بيان سور نرد هادشي كيف ما هو. دونك غنرد هادي او تي في 9 باش هادي راه سميتها او تي في 9 خصها نرد هنا الجينيراتور دو كورون ديالي. دونك هذا هو صافي. ديجا واحد القضيه. شوف ما معنى افيد يعني هاد لو كورون هذا اللي غنقدر نسميه مثلا اي 4 لو كورون كي فا ترافيرسي لا ريزيستانس ار 4 غنسميه اي 4 ايكال 0 امبير. علاش؟ لانه افيد. صافي. يلا دابا شوف نمشي نلقى دابا او تي في 9 1 ونلقى او تي في 9 2. شو دابا نلقاو او تي في 9 1. الوغ شنو او تي في 9 1 قلنا حنا؟ قلنا هي او تي في 9 ملي كان لو جينيراتور او ايكال 0 كي غيرجع الشكل غيبقى عندي بحال هكا الشكل. غتبقى عندي هنا ار 1. ولاحظ معايا شوف ان جينيراتور دو طونسيون ملي كتبغي تطفيه كتعوضو بان سيركوي فيرمي. عقل كتعوضو بسيركوي فيرمي. هذا جينيراتور دو طونسيون او. وإلا عندك ان جينيراتور دو كورون اي كتعوضو بسيركوي اوفير. عقل جينيراتور دو كورون كونتينيو بغيتي تطفيه بغيتي ديبرونشيه كتعوضو بسيركوي اوفير بحال هكا يعني خيط محلول. عندك جينيراتور دو طونسيون كونتينيو بغيتي تطفيه بغيتي ديبرونشيه اوتوماتيكمون خاصك تعوضو بسيركوي فيرمي يعني خيط. تعرفنا دير خيط تما. دونك هنا عندي ار 1 هذا غيتعوض بخيط او شو لا. هنا بيان سور غتبقى عندي ار 2 وهذا غيبقى حيت ما طفيتوش. متفقين؟ ما ديبرونشيتوش. هنا غتبقى عندي ار 3. هنا عندي لو كورون اي. فوالا هادشي اللي كاين. فوالا دي العمليه. وهنا بيان سور عندي لا ريزيستانس ار 4 وهذه هي او تي في 9 خاصني نلقاها شحال كتساوي دابا. متفقين؟ دونك شنو او تي في 9 هي او تي في 9 ملي كان او ايكال 0 ملي كان الجينيراتور حطيت. متفقين؟ متفقين؟ اون
on a éteint le générateur E. صافي. يلا دابا شوف هاد لو شيما هادي غنحاول نسامبليفيها مزيان. شوف نورمالمون غنجي هنا ياك وغنعتبر هنا واحد لو كورون غنسمي اي ان. هاد لو كورون اي ان هو لو كورون كي ترافيرس لا ريزيستانس ار 1. الا كان لو كورون اي ان هنايا فين غيكون الطونسيون؟ هذا الطونسيون غيتسمى الطونسيون هذا غيتسمى يو ار 1 ياك. اش كتلاحظوا هنايا؟ شوف ديجا واحد القضيه شنو قلنا هنا بان هاد لو كورون اي 4 ايكال زيرو، يعني شحال كيساوي الطونسيون هذا اللي غنسميه يو ار 4 ايكال 0 فولت ياك. بمعنى اخر شوف هاد او تي فنا راه كتساوي يو ار 1 حيت هما شوف معايا اون باراليل. نقدر كاع شوف باش نبسط لكم القضيه نجيو حنا كاع هنا ونديروا الواد مايل. فين لا مايل غنخدم على هاد لا مايل هاد لا مايل. يلا ناخذ هاد لو سونس هذا غتبقى عندي شحال؟ تولي عندي او تي فنا 1 بلس يو ار 4 موان يو ار 1 ايكال 0. يو ار 4 ايكال 0 علاش؟ حيت يو ار 4 هي ار 4 فوا اي 4 و اي 4 قلنا راه ايكال 0 حيت هنا عندي افيد سيركوي الي افيد دونك يو ار 4 ايكال 0 فولت. دونك هادي مشات غتبقى لي او تي فنا 1 اللي كنقلب عليها هي يو ار 1. وشنو هي يو ار 1؟ هي ار 1 فوا اي 1 هي ار 1 فوا اي 1 لوا دون. دابا اش خاصني؟ دابا راه خاصني اي 1 مي غنجبد اي 1. غنشد هاد لو شيما هادي وغنقادها مزيان غنبسطها مزيان. الشيما تولي بحال هكا الشيما. شوف هنا عندي واحد لو نو غنسميها ان، ها هي لو نو ان. وهنا شوف معايا ديجا كيبان لك هنايا باردون كيبان لك بانه ديجا بعدا شوف هاد لا طونسيون يو ار 4 قلنا ايكال 0، يعني هاد لا ريزيستونس ار 4 مابقالهاش دور. صافي ممكن نحيد هاد لابرونش كامله، نحيد هاد لابرونش ما بقالهاش دور، ما عندهاش دور هاد لابرونش صافي مشات صافي. هاد لابرونش حيدها كامل صافي. بمعنى اخر شوف كي غيولي الشكل عندي هنا هانتي غتبقى عندي هاد لو نو ان. شوف هاد لا ريزيستونس ار 2 غتولي اون سيري مع ار 1 غيوليو دايرين بحال هكا ار 2 اون سيري مع ار 1 ياك. وهنا غيجي عندي هنا الجينيراتور دو كورون هنا اي، وهنا غتبقى عندي ار 3 متفقين. غير عاود قاديت الشيما رتبتها متفقين. وفين او تي فنا او تي فنا هي هادي او تي فنا هنا ما بيان سور ما غاديش ندي على الاو تي فنا، انا كنقلب على لو كورون اي. الوغ فين هو لو كورون اي اللي كنقلب عليه انا؟ لو كورون اي هو هذا. دونك هادي بيان سور هي هاد ار 2 راه هي هادي، وهاد ار 1 راه هي هادي ياك. فين هو لو كورون اللي كنقلب عليه انا؟ هو هذا هو لو كورون اي 1 متفقين. وهذا هو لو كورون اي الكبير ياك ولا لا؟ دابا انت بغيتي اش غادي دير؟ غادير بيان سور ديفيدور دو كورون صافي. دونك شنو اي 1؟ غتاخذ لا ريزيستونس اللي ما دايرش فيها اي 1 اللي هي ار 3 ها هي، وغتضربها في الطونسيون توتال اي، وغتقسم على لا سوم دي ريزيستونس يعني ار 2 بلس ار 1 بلس ار 3 صافي. انت عندك دابا اي 1 فين غتعوض اي 1 غتعوضو هنا. انت لقيتي او تي فنا 1 ما لقيتيش او تي فنا، الا لقيتي او تي فنا 1 دونك غنجيو هنا وغنكتب بحال هكا او تي فنا 1 ايكال كومبيان؟ ايكال ار 1 فوا اي 1. وشنو اي 1؟ هي ار 3 فوا اي على ار 2 زائد ار 3 زائد ار 1 متفقين. وكلشي عندك انت عندك لي ريزيستونس كلهم بحال يعني تبقى عندنا شحال؟ غتبقى عندي هادشي دونك هادشي هو هذاك. دونك غتبقى عندي ار بيان سور لابليكاسيون نيميريك نتوما قادو ار في ار هي ار كاري في اي على شحال هنا؟ على 3 ار. غتمشي ار مع ار غتبقى ليا ناخذوها بشي كولور اخرى غتبقى ليا هنا غتبقى ليا ار اي على 3 صافي. اي عندي 10 كيلو. المهم ديروا لابليكاسيون نيميريك هادشي غيخرج لك بالفولت. المهم راكم لقيتو لقيتو او تي فنا 1 صافي. لابليكاسيون نيميريك راه سي تافو دو لافير راه سي الي سامبل
صافي. نمشي دابا دو لا ميم دو ميم فاصون نلقاو دابا او تي فنان 2. الوغ دابا نلقاو او تي فنان 2. شنو او تي فنان 2؟ هي او تي فنان ولكن ملي كان ايكال زيرو، يعني اون فا سيت فوا سي اون فا ديبرونشي لو جينيراتور دو كورون. هذا غنديبرونشيو، ملي غنديبرونشيو يعني غنعوضو السيركوي اوفير، يعني الشكل اي جو في غاردي هاد او ما غاديش نقرب ليه، حيت الا طفيت او غتولي سميتها او تي فنان 1 ماشي او تي فنان 2. دونك الشكل لو شيما ايكيفالون دوفيان هنا غتبقى عندي هنا بلوس هنا الموان هنا او، هنا عندي ار 2 وهذا ما غاديش متفقين. غنعوض شوف سيركوي اوفير حيدتو كاع كاريمون، وهنا ار 3 ياك، وهنا ار 4. دونك هادي شناهي؟ هادي هي او تي فنان 2 متفقين. و توجور هاد لو كورون اي 4 راه ايكالا 0، وهاد لا طونسيون اللي كاين او بورن دو ار 4 راه هي ايكالا 0 فولت، يعني ممكن نحيد هاد لا برونج كاع نحيدو كامل. الوغ هادي شناهي؟ بيان سور هادي ار 1. نحاولو نقادو هادشي كتر، الشيما نحاول نقادها كتر. شوف غتبقى عندي هنا ار 1، نرجع شنو كاين تما، عندي ار 1 عندي ار 2. شوف هادو غيرجعو اون سيري، هادو شوف هادو راه ممكن نردوهم اون سيري، شفتهم ولا لا؟ حيت هذا اللي كان هنا اللي كان خلق لي المشكل ديبرونشيتو. دونك غتولي عندي هنا ار 2 اون سيري مع واحد لا ريزيستانس ياك، هذه لا ريزيستانس ار 2 وهذه لا ريزيستانس ار 3، وهنا بيان سور كاينه ار 4 نحطها ماشي مشكل، نحطوها حتى هي هاي ار 4، وهذه هي او تي فنان 2 صافي. ولكن خاصني واحد الجينيراتور نطفي. اتونسيون كاع ما رسمتش هذا، اتونسيون هادي خاصنا نرسمو ما شفتوش. دونك هنا غادي خاصني البلوس والمون. تري بيان. يلا دابا لاحظوا معايا، دابا حنا بغينا او تي فنان 2 اش غنستعملو؟ غنستعملو بيان سور ديفيزور دو طونسيون. ديفيزور طونسيون هنا باين ساهل متفقين. علاش؟ لانه شوف عندي هادي ما كايناش. شوف هنا جينا قلنا هنا قلنا بان هاد لو كورون اي 4 ايكال زيرو، كي غيرجع الشكل غيرجع بحال هكا الشكل. هاهو شوف، يعني هادي غتولي اون سيري مع يوليو بحال هكا الشكل عندي. نقادو لكم كثر، يولي عندي هنا البلوس هنا الموان، غتولي عندي ار 1 اون سيري مع ار 2 اون سيري مع ار 3، وهذه هي هنا عندي ار 1 باردون، هنا كاينه ار 1 هادي. شوف راه ولاو كلهم اون سيري دابا هادو، وهنا ار 2 وهنا ار 3. ولكن او تي فنان راه جات غير او بورن دو ار 2 اون سيري مع ار 3، دونك هادي هي او تي فنان 2 صافي. يلا دابا بغيتي او تي فنان 2 اش غتابليكي؟ غتابليكي ديفيزور دو طونسيون صافي. دونك او تي فنان 2 ايكال، دونك غتاخد هادي اون سيري مع هادي، ناخدو شي كولور اخرى، يعني هي ار 2 زائد ار 3 حيت هما اون سيري. فاش في الطونسيون توتال او على لا سوم دي ريزيستونس، يعني هادو كاملين على ار 1 زائد ار 2 زائد ار 3 ايكال. اش كنعرفو حنا؟ كنعرفو لي ريزيستونس كلهم بحال يعني ار، دونك غتبقى عندي شحال؟ غتبقى عندي 2 ار فوا او على 3 ار، دونك او تي فنان 2 ايكال غتمشي ار مع ار غتبقى ليا 2 او سور 3، دونك هادي او تي فنان 2 صافي. الوغ دابا لقينا او تي فنان ياك، حيت قلنا حنا بان او تي فنان هي او تي فنان 1 بلس او تي فنان 2. الى عقلتو اشنو خرجنا، شنو هما لي لوا الكتريك اللي خدمنا بهم؟ خدمنا بالسوبربوزيسيون، وخدمنا بالتيوريم دو سوبربوزيسيون، وخدمنا عاوتاني بالتيوريم وخدمنا بالديفيزور دو كورون والديفيزور دو طونسيون. دابا حنا بغينا اش؟ دي مرحله الاولى دازت، دابا المرحله الثانيه بغينا ار تي فنان. الوغ باش تلقى ار تي فنان اون غارد لا شارج ديبرونشي، يعني هاد لا برونش ا بي غتبقى ديبرونشي، يعني اصلا ديبرونشي حتى ملي كتنقلب على او تي فنان غتبقى ديبرونشي. ولكن هاد المره جو في اتاندر توت لي سورس اللي عندي تما، فاهمين؟
يعني source de tension غادي نعوضو بسيركوي فيرمي خيط، و source de courant نعوضو بسيركوي اوفير. بمعنى اخر الشكل غيولي على الشكل بحال هاد الشكل هذا، غتبقى عندي هنا R1 هذا غيتعوض بخيط ياك فيل سيركوي فيرمي، هنا عندي R2 هذا غادي يطير ما غيبقاش، هنا غتبقى عندي R3 يعني لي سورس كاملين كنحيدهم فوالا، وهنا عندي AB وخاصني نبقى محافظ على هاد لا برونش AB. بمعنى اخر اش كنقلب انا كنقلب على لا ريزيستونس هاي R ايكيفالونت، هاي هي ار تي فنان غتبقى عندي هنا A وتبقى عندي هنا B وهذه هي ار تي فنان اللي كنقلب عليها انا نورمال. الوغ شنو ار تي فنان؟ اش بان لكم في ار تي هنا؟ بيان سور خاصني واحد ار 4 كاع ما رسمتش، هذه ار 4. الوغ دابا شنو ار تي فنان؟ ار تي فنان هذه بيان سور هي ار 1. دونك ار تي فنان بالنسبه لي انا هي ناخذ شي كولور اخرى، هي ار 1 اون باراليل مع هاد الجوج هادو حيت اون سيري اون باراليل مع ار 2 بلس ار 3 ياك، وهادشي كامل غيكون هادشي كامل غيكون اون سيري مع ار 4 صافي. دونك هادي ار تي فنان وكتحسبها داكوغ. دونك جو ريبيت هادي مع هادي، شوف حنا كاع نقادو اكثر هاكا غتبان لكم بحال هكا، نخلي هنا ار 1 وهادي بالنسبه ليا هنا ا وهنا بي. انا دائما خاصني نحافظ على ا و بي، هنا عندي ار 4 وهنا ار 1 وهنا ار 2 بلس ار 3. دونك كيف دايرين هادو اون باراليل، يعني الشكل غيولي عندي بحال هكا الشكل، هادشي كامل يكافئ واحد لا ريزيستونس كبيره ياك، وهنا عندي ار 4 هنا ا وهنا بي، وهذه شنو هي ار 1 اون باراليل مع من؟ مع هادي مع ار 2 بلس ار 3. دونك هادشي دابا كامل غيعطيني اش؟ غيعطيني ار تي فنان. هنا عندي ا وهنا باردون وهنا عندي بي، دونك هادي هي ار تي فنان دونك ار تي فنان ايكال هادي اون سيري مع هادي اون سيري، دونك هي ار 1 باراليل مع ار 2 بلس ار 3 لو تو اون سيري مع ار 4 اون سيري يعني زائد. دونك ار تي فنان غتحسبها لانه ديجا عندك حتى ريزيستونس كلهم بحال ديجا حنا عندنا اش عارفين بان ار 1 ايكال ار 2 ايكال ار 3 ايكال ار 4 ايكال ار ايكال 10 كيلو، وديجا حسبتي دونك ديجا دابا انت عندك ار تي فنان وعندك او تي فنان. دونك ترجع للعلاقه الاولى اللي حنا لقينا ها هي. دونك عندك او تي فنان وعندك ار تي فنان وعندك ار، وانت غتلقى لو كورون اي بالامبير. بيان سور سي تافو دو فير لابليكاسيون نيميريك كار سي سامبل.